تخلي اي واحد زين. نائب او غير نائب يسبني، يشتمني، يحكي علي بالاعلام، محالل وموهب، لكن يوقف شغل، يحاول يعرقل عمل مشاريع، يحاول انه يوقف مصالح الناس، لا، ما اقبلها. انا يسبوني، يشتموني، عندي ثقة تامة بنفسي، لا امشي بصف الحائط. امشي وراسي مرفوع. ليش؟ اريد اخدم ناسي. اخطا نعم، اللي يشتغل يغلط. يخطا. القاعد جوا التبريد وحاط رجل على رجل ويشرب نارجيله، طبعا يقيمني انا اخطا، لان هو قاعد ما يشتغل، ما يشتغل ما يخطا. انا اليوم اشتغل، عندي الاف من المهندسين. راح اجيك على اخطاء.